بالنسبه للماتش ديال اليوم عرفتي الماتش ديال كاس العرش يكون تتكون مختلفه على اللقاءات ديال البطوله. الحمد لله عرفنا كيفاش نجيروا الماتش ديالنا رغم ان الهدفين جاوا في الاخر ديال الاخر ديال الماتش، ولكن الحمد لله ليسونسيل هو اننا جبنا لعبنا برومي ميتون في سيدي في عندهم تما فايت من جبنا نقطه جبنا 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 الربح من تما اكدنا النتيجه في هذا الماتش هذا الحمد لله. تنشكر جميع اللاعبين اللي قاموا بمجهودات ديالهم رغم ان ثلاثه ديال الماتشات في السيمانه ماشي سهلاش، لعبنا الحد ولعبنا الاربع ولعبنا الحد سي ديفيسيل بالنسبه لو ديبي ديال الشامبيون، ولكن الحمد لله على كل حال نتمنوا التالق في اللقاءات الجايه ان شاء الله. سفيان انتقمتي لهذاك البيلانتي اللي اكيد لان ضربه الجزاء فكان التركيز ديالي شويه عالي في المره الاولى سجلت زاد التركيز ديالي الخطا اللي درت وانا كنظن ان التركيز ديالي زدت كما تنقولوا زدت فيه في التركيز فحاولت اني ناسيري الكره عطيتها واحد اللي في كما تنقولوا بالرجل رقبتيها في البارة كما تنقولوا لحسن الحظ ان المدرب هشام هشام بن عيف هو اكد لنا على الناحيه هذه اكد لنا اللي ضيع فرصه ما يبقاش يفكر فيها يحاول يفكر انه يجيب فرصه اخرى فمن بعد ما ترتدمت الكره بالقائم فحاولت انني نخلق فرصه ولا نصف فرصه من هذا المنبر كنشكر الزملاء ديالي لانهم كيمشيين بعد ضياع ضربه الجزاء فهما اللي كيشد الكره كيحاول يسلمها ليا باش نكون قريب للشباك الحمد لله تاتى لي هذا وسجلت هدف بفضل الجمهور بطبيعه الحال واللاعبين والثقه ديالهم فيها تبارك الله عليك يعني واخا غبتي جيتي مجهد لا هو ما غبتش لان اللي كيقول الغاب هو اللي تيكون عنده واحد الغياب طويل فانا كنظن قال كان عندي غياب ديال اسبوع ولا اسبوعين لان كما كتعرف انت ف كنظن بلي راه غادي يكون معايا عندي معك واحد الجلسه على قبل هذاك الشيء اللي وقع لان كثرات القيل والقال ومجموعه من الناس انتقال فهو ما كان حتى شي حاجه فهو كان واحد الحوار بنودي العقليه يعني خاصها تصحح مطالب ديال الجامعه هي هذه فما كانش خصهم ياخذوا لو ريسك انهم ياهلوني قبل ما نناقشوا ولا نتحاوروا في هاد البنود هذو الحمد لله دابا انا متواجد مع الزملاء ديالي ومع الفريق ديالي واخا نغيب مده ديال 6 شهور فما كنظنش اني غايب لاني مع الفريق ديالي انت دار الجلسه اللي غنديروها انت غتبقى في مراكش السلام عليكم سير دوش